واش سبق لك سولتي علاش ما كنعيدوش مع السعودية؟ راه الحج تما، واش خاصنا نتبعوهم ولا لا؟ اليوم غادي نشرحوا لك كل شيء بطريقة بسيطة ومفهومة. عيد الأضحى كيجي في 10 من ذو الحجة، واليوم اللي قبل منه هو عرفة. فهذاك النهار الحجاج كيوقفوا في مكة. السعودية كتشوف الهلال وكتعلن بداية الشهر، ولكن واش خاص جميع الدول يتبعوها؟ المغرب مثلا كيعتمد على رؤية الهلال في الأراضي المغربية، بحال بزاف الدول ماشي ضروري يتبعوا السعودية. كل بلاد كتعتمد على الشهادة المحلية أو الحساب الفلكي. اللي كيقولوا خص الأمة كلها تعيد مع السعودية، واللي كيقولوا كل دولة تبع الرؤية ديالها، واللي غالب في العلماء هو الرأي الثاني. وبعض الناس كيتساءلوا إلا صمت نهار عرفة في بلادي وهو مخالف للسعودية واش فيه الأجر؟ إيه عندك الأجر، حيت كتتبع التقويم ديال بلادك، وماشي ضروري يكون نفس اليوم مع الحجاج. يعني إلا اختلفنا مع السعودية ماشي مشكل، الإسلام دين يسر والرؤية المحلية معتمدة. اللي مهم هو الفرحة، التقوى والنية الصافية. وعيد مبارك سعيد.